شبيج؟ اكو خيال توي شفته مر خيال. رحيل، شيل اغراضك ضرورية وخلينا نطلع من باب الوراني بسرعة. عزرا، صدق هالحكي؟ اي صدق، انا لازم ارجع الديرة وباسرع وقت. برجع بطيارة. اي بطيارة. بس ما صار لك هواي، ليش تريد ترجع هسه؟ اشتقت حق الديرة واشتقت حق امانه. اللي سمعته شيء واللي شفته هني شيء ثاني. انت ما قصرت، بس انا لازم ارجع. محمد. يا عيون محمد، على كل هذا التعب وكل اللي أحس بيه وكل اللي مرينا بيه، بس أحس بأمان، أمان ما حسيتها قبل بحياتي. صدق والله رحيل، حتى لو كان الأمان هذا يجيب لك الشقة. إذا أنت الشقة اللي مكتوب لي، يا حالات الشقة اللي بمشي وراه.